السلام عليكم. دونك باش لي فيديو ما يكونوش طوال وما يعمروش لي زيسباس، ما يعمروش ليسباس ليبر عند بزاف لي زيلاف كيف روماركاو شي وحدين. دوك غنبقاو نحاولوا نديرو دي بتيت فيديو، دي بتي فيديو، فيديو بار فيديو، كل واحد تيتريتي اون بارتي. دونك هنايا ان بروبليم contient une fonction logarithme népérien. Donc دالة لوغاريتميه. دونك غادي نبداو بريميرمون الداله المساعده، لا فونكسيون بريليمينير. دونك هنايا جي دو اكس تيغال اكس او كاري موان اكس موان دو ال ان دو اكس. لا بروميير كيسيون هي كالكولي جي بريم دو اكس، لا ديريفي دو جي، وغادي نعطيو لو طابلو دو فارياسيون، جدول التغيرات. هنا الكالكول دي ليميت او بورن دو دي دي اف، حساب النهايات عندما حددت مجموعة التعريف غير مطلوب. دونك نبداو نحسبو لا ديريفي. هنايا خلاص جي اي ديريفابل sur l'intervalle 0 plus l'infini. جي تقبل الاشتقاق على المجال صفر زائد لا نهاية. نبداو نشتقو فيها جي بريم دو اكس. لا ديريفي دو اكس au carré هي 2x. لا ديريفي دون كونستانت ثابتة هي 0 موان 2. لا ديريفي دو ln دو x هي 1 sur x. دونك 2 fois 1 sur x، جوج في واحد على x هي جوج على x. هنا كاين ان دينوميناتور كومان، مقام موحد اللي هو x. x في x يعطينا جوج x au carré موان 2. إلا عملنا بجوج غيبقى لي هنا x au carré موان 1 sur x. هنايا كنلاحظو بأن إشارة ديال جي بريم دو إكس مرتبطة بالإشارة ديال إكس أو كاري ناقص واحد. لو سين دو جي بريم دو إكس ليي أو سين دو إكس أو كاري موان 1، بيسكو خدامين في الانترفال 0 بلس لانفيني، إكس راه هي بوزيتيف، 2 بوزيتيف. دونك اللي كيتحكم في الإشارة هو إكس أو كاري موان 1. دونك لو سين دو جي بريم دو إكس إي سولوي دو إكس أو كاري موان 1. إشارة جي بريم دو إكس هو نفس إشارة إكس أس 2 ناقص واحد. وكنعرفو بأن هاد إكس أس 2 ناقص واحد هي مستبقة هامة اللي هي إكس ناقص واحد عامل لإكس زايد واحد، وكتنعدم في ناقص واحد وواحد. ونقدرو نديرو جدول التغيرات مباشرة. دونك هنايا الطابلو هو هذا، إكس جي بريم دو إكس إي جي دو إكس. حنا خدامين في المجال صفر زائد لا نهاية. صفر مفتوح يعني الدالة غير معرفة في صفر، كتنعدم في ناقص واحد وواحد. دونك هنايا ما فيها باس نديرو ان طابلو هنايا ديال اكس او كاري ناقص واحد سور ار باش يبين ليا كلشي بلس لانفيني كينعدم في ناقص واحد وواحد. ها هما إشارة ا موجبة، دونك هنا ناقص وهنا زائد وهنا زائد. دونك كيبين ليا الطابلو. حنا كيهمنا غير من زيرو حتى لبلس لانفيني. الزيرو راه جا هنايا بين ناقص واحد وواحد، دونك بين زيرو وواحد ناقص. دونك هنايا واحد كتنعدم فيها، دونك هنا ناقص وهنا زائد. دونك هنا تناقصية وهنا تزايدية. جي ديال واحد غنمشيو نحسبوها. جي ديال واحد هي واحد أس 2 ناقص واحد هي زيرو، إلين دو واحد هي زيرو، دونك كلشي زيرو. داكوغ. هنايا ليميت أو بورن دو دي اف، النهايات عندما حددت مجموعة التعريف غير مطلوب. ماشي مشكل، حنا ما فيها باس نزيدو نحسبوهم، ما فيهم حتى شي اشكال. دونك هنايا الا بغينا نحسبو الليميت عندما اكس تؤول الى ناقص لا نهايه ديال جي اكس، هي الليميت عندما اكس تؤول الى ناقص لا نهايه ديال الداله اللي هي اكس او كاري ناقص واحد ناقص جوج الين دو اكس. هنا واحد الملاحظه، الا في السؤال ما مطلوبش النهايات عندنا محددات راه ما نديروهمش. حنا بيسكو اون اي دون اون سيري دو بريباراسيون، بوتيتر في دوطرو كا يطلبوا منا نحسبوا لي ليميت او بورن دو دي اف، نحسبوا النهايات عندما حددت مجموعه التعريف. ما فيها باس اننا حنا كنتدربوا فيهم غير دوطرو كا. اما هي اون جينيرال هنايا ما مطلوبينش ندارو ما يداروش، غنمشيو نعوضو. دونك هنايا خلاص ليميت موان انفيني دو الان دو اكس. دونك الان هنا ما كايناش موان انفيني، ديزولي. انت جيت باغي نعوض نحسب في موان انفيني، لقيت لا فونكسيون ني با ديفيني موان، هنا في زيرو بلس ماشي في موان انفيني، يعني زيرو بلس. دونك
ليميت في 0 بلس ديال ln دو x هي موان لانفيني، مضروبه في موان 2 هي بلس لانفيني، وهنا يخلص زيرو، وهنا موان زان هي موان زان، موان زان مع بلس لانفيني، الا زدتيها على بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هنا كتلاحظوا الريزولتا ديريكتومون ها هي بلس لانفيني، دونك الليميت هي بلس لانفيني. لا جوستيفيكاسيون دابا تبرير كار ليميت 0 بلس ديال ln دو x، هادي لا ريغل سي اون بروبريتي في لو كور اللي ضروري خص كلشي يكون حافظها باش نيتيليزيوها مباشرة. دونك ln دو 0 بلس هي موان لانفيني، وهي اللي حلات لنا السلسلة، يعني هادي موان لانفيني وضربتيها في موان 2 باش عطاتك بلس لانفيني، وخلاص هادو ان نومبر ما اثرش لنا على بلس لانفيني، دونك هنا بلس لانفيني. دوزو لا ليميت الاخرى، لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de g de x هي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال x au carré moins 1 moins 2 ln de x تيغال. هنايا هنا بلس لانفيني او كاري بلس لانفيني موان 1 هي بلس لانفيني، هادي بلس لانفيني ln ديال بلس لانفيني يعني الليميت بلس لانفيني ديال ln دو x هي بلس لانفيني مع هاد الموان هي موان لانفيني. الا زدنا بلس لانفيني مع موان لانفيني سي اون فورم انديتيرميني. شكون اللي تسبب في هاد لا فورم انديتيرميني؟ كاينه هادي مع هادي. دونك كاس كون دوا فير؟ اون دوا فاكتوريزي بار x au carré، هادي مع هادي. نقدروا نخدموا كاع على كلشي. ليميت كون x tend vers plus l'infini لا فاكتوريزينا ب x au carré، اش غيبقى ليا هنايا؟ 1 هنا moins 1 sur x au carré moins 2 ln de x sur x au carré اللي كتعطينا دابا هنايا لي بروبريتي ديال ln. ليميت بلس لانفيني دو ln de x sur x à la puissance n هي 0، هادي سي اون ريغل. 1 sur plus l'infini هي 0، عطشت لينا 1. 1 fois plus l'infini راه هي plus l'infini directement. ولا جوستيفيكاسيون كار لا ليميت quand x tend vers plus l'infini النهاية عندما x تؤول إلى زائد لا نهاية، ليميت عندما x تؤول إلى زائد لا نهاية ديال ln de x sur x au carré هنا x à la puissance n كاع هي 0، et la limite quand x tend vers plus l'infini de 1 sur x au carré هي 0 هنا لأن باش نكتبوها حتى بالعربية. دونك هادي عطيها 0 هادي عطيها 0 شرط واحد فوا x au carré هي بلس لانفيني، دونك حتى هنايا بلس لانفيني. هنايا qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que 0 est une valeur minimale de g sur l'intervalle 0 plus l'infini. 0 قيمة دنيا للg على المجال 0 زائد لا نهاية. نقدروا ابليكيو. دونك هنايا غنديرو pour répondre à la question numéro 2. La question numéro 2. La question باش تعرفوها d'avance خلاص غنستنتجو on veut déduire que quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini راه g de x مالها supérieur ou égal à 0. انا ما عرفت علاش نشوف في لا كيسيون وهي راه باينه من الطابلو دو فارياسيون نازله حتى ل 0 وطالعه، دونك راه باينه كبر من 0، خصنا غير نجيستيفيوها. دونك عندنا لا بروميير ميثود، لا ميثود 1 الطريقه الاولى يكفي انك تقول 0 est une valeur minimale de g sur 0 plus l'infini، يعني صفر قيمة دنيا لg على المجال 0 زائد لا نهاية. هادشي كيعطينا بأنه كلكو سوا إكس أبارتيان داك لانترفال اش عندنا جي دو إكس راه قبل كبر من لا فالور مينيموم، كبر من القيمة القصوى. وهادي لا ريبونس اللي هي سهلة وبسيطة ما فيهاش حتى شي إشكال، ولكن المشكل هو خص يكون ديجا مرسوم الطابلو دو فارياسيون باش تبان لنا لا فالور مينيمال. سينو خصنا نقولو بأنه راه جي بريم سانولون 1 كتنعدم في واحد إيشونج لو سين من زيرو من الموان لبلوس، دونك زيرو سي اون فالور مينيمال. دونك هنايا نقدروا نديرو اون اوتر ميثود نقولوا نقسموا لي زانترفال. هو في الطابلو دو فارياسيون كيبان ليا من زيرو حتى 1 راه هي فوق الزيرو، دونك غتكون بوزيتيف، ومن واحد حتى بلس لانفيني راه هي فوق الزيرو، خصنا نجوستيفيوها. دونك هنا نقدروا نقسموا لا ميثود 2 ونقولوا سيغ لانترفال 0 1 على هذا المجال 0 1. شنو عندي؟ عندي اكس صغر من 1 ياك؟ دونك على المجال 0 1 كنلاحظوا بان الداله تناقصيه، دونك الا دخلنا عليها جي، دونك جي دو اكس غتولي كبر من جي ديال 1، حيت الا كانت الداله تناقصيه هذا الرمز كيتبدل.
خلاص لا ديفينيسيون ولا التعريف ديال رتابه داله. هنا ما فيها باس نكتب كار جي ديكرواسون سور سيت انترفال، لان جي تناقصيه على هذا المجال. وهذه غتعطينا بان جي دو اكس كبر من شنو هي جي دو واحد، هي جي ديال واحد هي زيرو. وندوز للمجال الاخر اللي غنقول سور لانترفال 1 بلس لانفيني. دونك على المجال 1 بلس لانفيني عندي اكس كبر من واحد، اللي كتعطينا بان جي دو اكس كبر من جي دو واحد. وهنا علاش ما غيرناش الرمز؟ لان على المجال واحد زائد لنهايه الداله تزايديه. دونك التعريف ديال الرتابه ديال لا مونوتوني تندخلو الجي بلا ما نغيرو الرمز، اللي كتعطينا بان جي دو اكس كبر من زيرو. هنا راه نسيت ما كتبت كار جي كرواسونت سور لانترفال 1 بلس لانفيني، لان الجي تزايديه على المجال واحد زائد لا نهايه. دونك من هادي وهادي دونك غندير نسمي مثلا هادي اطوال ونسمي هادي دو زيتوال، ونقولوا دو اطوال و دو زيتوال كيعطيونا بانه كان كو سوا اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني، حيت بيسكو صحيحه لا غولاسيون جي دو اكس كبر من 0 من 0 حتى ل 1 و اوسي كبر من 0 من 1 حتى بلس لانفيني. دونك كان كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني عندنا جي دو اكس supérieur égal à 0. وهنايا اون رومارك بان الداله المساعده كنلاحظوا بان الداله المساعده راه هي موجبه على المجال 0 زائد لانهايه. بمعنى الا كنا غادي نمشيو نخدموا على الداله الاساسيه ونلقاو شي اكسبرسيون شي عباره بغينا نقلبوا على الاشاره ديالها مثلا في اف بريم، فاش نحسبوا اف بريم وما نستطيعوش نحدوا اشارتها وانا عندي كتساوي شي حاجه عندها علاقه بالجي، راه حنا كنعرفوا هذه الاشاره الجي اللي غادي تعاوننا سواء قلنا في المشتقه سواء في الوضع النسبي للمنحنى مع شي مستقيم ولا اي حاجه احتاجينا الاشاره ديالها طحنا فيها بانه عندها علاقه مع هذا الجي. دونك هذا هو الهدف ديال الداله المساعده. دونك دابا الجزء الثاني اللي هو دراسه الداله الاساسيه غنشوفوه في الفيديو الموالي.